السلام عليكم، معاكم محمد بن بدر من محمصة المتدور. في هذه الحلقة بنتكلم عن طريقة حفظ القهوة وعن العوامل اللي تأثر عليها من ناحية الجودة اللي ما تخليها فرشة وتخليها قديمة. أول شيء وأهم شيء بوجهة نظري ونحن اللي ننصح فيه أنك تشتري القهوة على قد احتياجك، وقبل ما تخلص بشوي تقدر تشتري غيرها. الواحد مع الممارسة يعرف مثلا استهلاكه الأسبوعي كم بيكون أو استهلاكه الشهري. ولو فرضنا أن الشخص يستهلك كيلو في الأسبوع، هو ممكن أنه يشتري كيلوين وقبل نهاية الأسبوع الثاني يقدر يشتري غيره. بهذه الطريقة أنت بتنزل فرصة أن القهوة تقل جودتها وتكون قديمة. طيب اشتري قهوة مطحونة ولا حبوب؟ نحن ننصح ويفضل انك تشتريها حبوب. القهوة مادة غذائية، وكل مادة غذائية عرضة انها تتأكسد وتفقد بعض من طعمها ورائحتها. بنضرب لكم مثل بسيط على التفاح. عندنا تفاحة كاملة وتفاحة مقطوعة من نص ساعة وتفاحة مقطوعة من ساعة. باين تأثير الأكسدة عليها مع مرور الوقت، لذلك نحن ننصح بالطحن قبل الاستخدام مباشرة. عندنا 4 عوامل تسرع من هذه العملية لكن بدرجات متفاوتة، وهن الهواء اللي هو الأكسجين والحرارة والرطوبة والإضاءة، لكن بشكل بسيط. القهوة مع عملية التحميص تكسب غاز ثاني أكسيد الكربون وتبدأ تطلعه بكثافة في أول الأيام بعد التحميص، وبعدها يبدأ يطلع ببطء. لهذا السبب لازم وانتم تشترون القهوة تتأكدون ان الكيس فيه الون واي فالف اللي يطلع غاز ثاني اكسيد الكربون اللي ينتج من القهوة وما يدخل اي هواء داخل الكيس. اذا شربت القهوة بعد التحميص مباشرة وهي فيها غاز ثاني اكسيد الكربون بمستويات عالية، من الممكن ان الكوب يكون حامض او يكون طعمه غير مستساغ. لذلك نحن ننصح انك تشرب القهوة بعد 10 إلى 12 يوم من تاريخ التحميص. وإذا تمت القهوة وايد بعد التحميص 2 أو 3 مثلا، فمن المتوقع أن كوبك يكون طعمه خفيف جدا ويفقد الروائح العطرية اللي في القهوة. طيب ممكن أثلج القهوة عشان أحتفظ بها لفترة أطول؟ طبعا ممكن، لكن نحن ما ننصح فيه. وخلونا نضرب مثال بسيط على اللحم. مثلا هل اللحم الطازج جودته بنفس جودة اللحم المثلج؟ أكيد لا. نفس الشيء مع القهوة. طيب والثلاجة؟ بعد ما ننصح انك تحتفظ بقهوتك في الثلاجة، واول سبب واهم سبب انك بتعرضها للرطوبة اكثر، وهذا من اسباب زيادة الاكسدة فيها. ثاني سبب ممكن انها تمتص الروائح اللي في الثلاجة وطبعا كوبك بيتأثر. طيب وين افضل مكان احتفظ فيه بالقهوة؟ لازم تحط في بالك كل العوامل اللي تأثر على الجودة واللي ذكرناها، الهواء والرطوبة والحرارة والإضاءة، وتبتعد عنها. افضل مكان لحفظ القهوة في رف مثلا ويكون مظلم، فيه باب وبعيد عن أشعة الشمس وعن أي حرارة جانبية. وأفضل شيء تحفظ فيه القهوة هي العلب المخصصة لحفظ القهوة ومتوفرة في أغلب محلات المطابخ. بس لازم يوم تختار العلبة تكون من مادة ما تمتص أي شيء مثل السيراميك أو الستيل، وتكون تطلع الهواء بقدر كبير وما تدخله طبعا، وما تكون شفافة علشان تحميها من الإضاءة. وفي النهاية أرد وأكرر على أهم نقطة: لا تشتري قهوة أكثر من احتياجك. إذا عجبكم الفيديو شاركوا مع أصدقائكم المهتمين في القهوة وسووا لنا سبسكرايب، وإذا عندكم أي استفسار في الكومنتات تحت أو على حسابنا في الانستغرام.